السلام عليكم. مايكل أنجلو رسام ونحات ومهندس وشاعر إيطالي، يعتبر أعظم نحات في التاريخ، وكان فنان معاصر للفنان الإيطالي ليوناردو دافنشي. وطبعا هم الاثنين كانوا من فنانين المدرسة الكلاسيكية في فترة عصر النهضة في أوروبا. من أشهر أعماله كان المنحوتة تبع التمثال داوود اللي اشتهرت بالنسب الذهبية، كيف كانت قياسات التمثال كلها متناسبة مع بعض كأنها جسم إنسان بشري متكامل من غير أي خلل فيها. أعمال أخرى كتير انشهرت له كانت سقيفة كنيسة ساستين اللي رسمها وهو متمدد على ظهره لمدة تزيد عن 4 سنوات. وفيها لوحة مشهورة كتير اللي هي لوحة الخليقة اللي بيتم فيها خلق البني آدم الإنسان، وبتشوف فيها الأصبعين كيف إنه عم بيتم بتلامسوا مع بعض. وهي اللوحة تعتبر واحدة من أشهر اللوحات بالعالم. ولكن لما درست عن مايكل أنجلو في الجامعة، أكثر عمل فني له أبهرني كان هو تمثال موسى. شو قصة هذا التمثال؟ خليكم معي. تمثال موسى موجود في مدينة روما في إيطاليا في كنيسة سان بيترو على قبر البابا يوحنا بولس الثاني. أجمل ما في هذا التمثال وأكثر إشي عجبني ولما رحت على إيطاليا، هو أول مكان رحت زرته عشان أشوف هذا التمثال، هي التفاصيل اللي كانت موجودة بهذا التمثال. حتى وأنا بالجامعة رسمت تمثال موسى في أكثر من عمل فني بالفحم وبالرصاص، وظليتني أرسم هاي السكتشات تبعته قد ما أنا كنت معجب بالتكوين الفني تبع هذا التمثال. فالتمثال بورجيك كيف انه مايكل أنجلو قدر يحول قطعة من الرخام الى عمل تكوين فني في حياة وحركة وحيوية. فعلا انه واحد من ابرع الاعمال الفنية اللي انا اشوفها بحياتي. بتقدر حتى انك تشوف تفاصيل العروق بايد تمثال موسى. الى هذا الحد اتقن مايكل أنجلو فن التشريح في المنحوتات تبعته. فالتمثال بورجيك تفاصيل العضلات، الاجرين مع الثوب والايدين تبعت سيدنا موسى مع كل الطاجات اللي موجودة فيه، وكيف بيكون حامل في ايده اللي هي الوصايا العشرة وهو نازل من الجبل، وبينظر نظرة الى بني اسرائيل اللي هم قومه، وبينظر هيك في عبسة في وجهه انه لما شافهم كانوا عم يعبدوا العجل، وكان نازل على نص ركبه وعم بيحاول ينزل عشان يوصل لقومه. هاي التفاصيل والدقة في هذا التصوير اللي شافه مايكل أنجلو كانت جميلة ومبدعة جدا. أكثر إشي خلاني أتعلق في هذا العمل الفني من مايكل أنجلو هي القصة اللي صارت بعد ما أنهى التمثال. بعد ما خلص التمثال مايكل أنجلو، لأنه التمثال كان كمان شوي رح ينطق رح يحكي، فصفن هيك فيه مايكل أنجلو صار يحكي مع التمثال ويقول له انطق يا موسى. طبعا التمثال ما تحرك، فمايكل أنجلو صار يعصب، صار يصرخ على التمثال انطق يا موسى، ما يتحرك. رجع مرة تانية وصار يصرخ بأعلى صوته انطق يا موسى، وآخر إشي مسك المطرقة اللي كان عم بيستخدمها في النحت وضرب فيها التمثال على الركبة تبعته، فأحدث كسر هيك شرخ في ركبة التمثال تبع موسى. صارت الناس كلها تسافر من العالم كله عشان تشوف التمثال، عشان يشوفوا اللحظة اللي غضب فيها مايكل أنجلو وضرب التمثال عشان التمثال ما تحرك. هاي الحالة اللي مر فيها مايكل أنجلو إحنا كلياتنا بنعاني منها. احنا اليوم بنرسم صورة لبني آدم في مخنا وبنتعامل معه بناء على هاي الصورة. قالب انت عامله في راسك لهذا البني آدم بدك اياه يوسع في هذا القالب. هذا القالب اللي احنا بنحطه في عقولنا هو اللي بخلينا نحكم على البشر كيف لازم يتصرفوا، كيف لازم يآمنوا، كيف لازم يعتقدوا، كيف لازم يكون توجهاتهم. واذا بيختلفوا عنا بنبدأ نهاجمهم. حتى لو انك هذا الشخص انت كنت بتحبه وبتقدره وبتحترمه، اول ما هذا الشخص يختلف عن فكرة الكمال اللي انت حاططها وزرعها براسك بتبدأ تهاجمه، وبتصير بدك تخضعه على اساس انه يدخل في القالب اللي انت زارعه في مخك لصفة الكمال. مين اللي حكى انه انت كل معتقداتك وتوجهاتك هي المرجع الاساسي ولازم انه الناس كلياتها تخضع لك وتتبع افكارك؟ اذا اختلفت مع الناس في الاراء والتوجهات والافكار هذا امر برجع لك، ولكن ما فيك تجبر الناس وتخليهم كلياتهم يصيروا زيك. واذا ما حدا اجبر ومشي على الحكي اللي انت بدك اياه بتبلش بدك تهاجمه، بتبلش تمسك 1000 مطرقة زي مطرقة مايكل أنجلو، وبتصير بدك تكسر في هدول الناس وبتحاول انك تمسحهم عن الوجود، وبتصير كأنك بدك تقضي على كيانهم باللسان، بالشتم، بالغلط. هذا اللي بخلي وحدة بتبعت لي رسالة خاصة بتشكرني وبتتشكرني وبتحكي لي انه انت فخر لنا انه يكون عندنا واحد شاب اردني زيك بفكر بهاي الطريقة. وبعد ما شافت لي فلوج تاني اختلفت معي في هذا الفلوج، بتبعت لي بعد 6 ساعات تقريبا رسالة تانية بتغلط علي وبتشتم علي وبتسب علي وما بتخلي لي ولا اشي، لانها اختلفت معي في بعض الاشياء، مع انها اتفقت معي في فيديو تاني وشكرتني
ولكن الصورة اللي هي حاطيتها في مخها انخدشت، اتكسرت. هل هذا بيورجي انه انا او الناس اللي انت ما بيتفقوا معاك وما بيركبوا بالقالب اللي انت حاطه في مخك هم ناس سيئين؟ ابدا. هذا اللي بيخليك انك ترجع خطوة لورا ومرة تانية تعرف انك انت مش لازم تحكم على الناس. كل واحد يتفق معك هذا اشي جيد، ولكن اللي ما بيتفق معك حر وإله أفكاره وإله طريقته في طرح الأمور. اتفقت معهم هذا إشي جيد، ولكن اختلافك معهم هذا لا يعني إنك أنت بدك تبلش تحاربهم وبدك تقضي عليهم. مش ضروري إنك أنت تخلي الناس كلياتها تمشي معاك على نفس الفكر ونفس التوجه تبعك، لأنه الاختلاف يا جماعة هو رحمة وهو اللي بخلينا نتطور. لو ما في اختلاف ما في تطور. إذا حنضلنا كلنا ماشيين على قلب رجل واحد كلياتنا عنا نفس الفكر ونفس المعتقد ونفس طريقة التفكير، والإشي اللي بنشوفه حلو بكون كلياتنا بنشوفه مع بعض حلو، معناته إحنا كلياتنا نسخ طبق الأصل عن بعض. يجب أن نتقبل الاختلاف بيناتنا واختلاف التوجه تبعتنا، وتعلموا من مايكل أنجلو. عشان هيك مايكل أنجلو لما صحي من هاي الحالة اللي هو مر فيها رجع خطوة لورا وتذكر إنه هو مش الله سبحانه وتعالى، هو مش إله. هو قدر يكون تمثال شكله كامل بالمواصفات الجسدية للإنسان، ولكن ما قدر يخليه ينطبق لصورة الكمال اللي هو في راسه وينفخ فيه الروح ويخليه يتحرك. واكتشف بالآخر انه هو غير قادر على انه يعمل اكثر من هيك، والصورة اللي في ذهنه لا يمكن تحقيقها. وانتوا كمان ارجعوا خطوة لورا وما تحكموا على الناس، وما حدا بيقدر يحكم على الناس الا رب العالمين. انت إلك افكارك ومعتقداتك وطريقتك في حل الامور وتفكيرك، هذا اشي بيرجع لك. وانا الي افكاري ومعتقداتي وارائي، احترمني واحترم الاختلافات اللي بيناتنا زي ما انا عم بحترمك بالمقابل. الكمال لوجه الله سبحانه وتعالى، وما في بني آدم راح يكون بالمثالية اللي انت شايفها، ما في حدا راح يجي على قياس الكف تبعك بالضبط. هذا هو السبب على فكرة اللي أنا بلشت فيه فكرة 50 طائفة من العرب، لأنه إحنا بنيجي من أطياف ومن خلفيات مختلفة ومن أفكار مختلفة، ويجب علينا أن نحترم الاختلافات اللي موجودة بيناتنا والخلفيات تبعتنا. وإن شاء الله في الفيديو القادم راح أحكي لكم على مشروع عم بشتغل عليه وعلى تطوير جديد بالنسبة لموضوع 50 طائفة من العرب. شو رأيكم؟ هل لازم نحكم على بعض بهاي الطريقة؟ شاركوني آراءكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.